السلام عليكم، معكم زريقة. اليوم فيديو جديد. المهم الدراري، كيف ما قريتو في ال miniature، في العنوان، المهم الدراري نديرو استعراض اقوى حساب الدراري فليكسيتي. المهم الدراري، راه الدعم ديالكم ناقص صراحة، بلا ما نكذب عليكم. المهم الدراري، غير ما تنسوش ديروا ديك like، comment، وتبارطاجيو مع عشرانكم، abonner ضروري، وتوزوا ال chaîne واتساب اللي نخلي لكم لتحت في اول comment ولا في ال description. المهم الدراري، ضروري خاصكم تدوزوا ليه، راه فيها giveaway على واحد ثلاثة ديال الكونتاج، هي ديال تيك توك، هي ديال فري فاير، فليكسيش ولا جراند RP. المهم الدراري، اربعة الكونتاج. المهم الدراري، خاصكم ضروري تدوزوا ليها باش الدراري نوصل الدراري واحد الحاجة اللي ما يمكنش خاصنا نحكموها. المهم الدراري، غير خاصكم تفرجوا في الفيديو من الاول للاخر. المهم الدراري، ما نطولش عليكم في مقدمه، خليكم على الفيديو. كما قلت لكم، هذا هو استعراض ال compte الدراري اللي قلت لكم. ها هو كيف ما كتشوفوا، دخلنا لهاد ال compte. قلت لكم الدراري، غير صبروا واحد النهار ليومين ونوريكم ال compte. واحد ال compte هربان، compte كان كيشوبي في مولاه غير الطوموبيلات اللي ما فيش ناضين، ولكن راه ناضي الدراري. بالنسبة لي انا ناضي، غير الطوموبيلات راه جمعوا لهم ديك الخدعه اللي كانت. المهم الدراري، نوريكم ال compte. compte الدراري في ال banner عنده ال level 110، تقريبا طلعوا ال level 111. سمية زريقة، بروفيلات تقريبا كاملين، وعنده ها هو ال ID الدري اللي بغى يقصر معايا، ها هو غير صيفط ليا ياكا وقول لي في ال comment سميت كلشي لعيبة، راه غادي نقابلك. غير قول لي سميتك غادي نقابلك. المهم compte الدراري ما فيش الدراري دار، ولكن الدراري مع طالياني اللي عطاني compte، ومغربي، وهو طالياني ولكن عايش في هو مغربي وعايش في طالياني. دابا ال plan اللي بغيت نقول لكم، خونا كان عنده ال shop، فهمتي، ساهل. ومهم كيف ما كيبان لكم، هو كان قاد كاين طوموبيلات شحال من حاجة، غير هو بيعهم صافي، بيع حتى ما بقاش كيقصر. ولكن غادي نشوف واحد 1000 diamond ونجمع فلوس، غناخد لكم ان شاء الله ونوريكم. غناخد ان شاء الله باذن الله، ناخد هادي الدراري. غنصبر واحد يوم ولا 3 ايام تايا وناخدو هادي. نتوما الدراري قولوا لي شكون ناخد، ولا ناخد اغسيس. غنشوف 1000 diamond وناخد اغسيس. المهم كما قلت لكم، profil 110، اللعيبات kills، قاتل. المهم هادشي الدراري ما فهمتوش. 11 هاهي الدراري راه كاملة 200، هادي راه تقريبا الأغلبية، فهمتي، قربوا يكملوا. هذا الدراري سميتو كاين الدراري والتخربيق كلشي. المهم نجي الدراري inventory، الطوموبيلات اللي عندي باقي المهم الموتور داكشي ما عنديش. هادشي الدراري، هادشي اللي عندي. نوريكم اسلحة، اسلحة هي فين تفرعوا عويناتكم. عندنا هاد العصا، عندنا حبيبه الطويلة، pistolet، هذا الدراري العصا، هاد الشاقور داكشي ديال العيد. هادي الدراري، هادي الدراري شوف MP جوج كان او MRPG، قنابل هادو. وهذا الدراري تاع قلبو باص واعر الدراري راه بزاف، راه نادر وقع هادشي اللي قال لي الدري. عندنا هاد البيسه هادي الدراري، هاهي عندنا هاد البيسه ديال بيتي كانغ. شوف هاد اللبسه هادي اللي بغينا نبيعو. المهم عندنا هاد البيسه حتى هي، عندنا هاد البيسه، عندنا هاد البيسات هادو هما اللي كاملين. طرابش هذا دي بابا نويل هذا. المهم عندنا هاد ال casque هذا كيف ما كتشوفو، عندنا جوج كاسكات، ثلاثة اكو، ثلاثة الكاكولاش، احمر rose كحل. هذا الدراري ال casque اللي كيلبسو فوق الطرابيش هذا. هادي الكوتشي راه الدراري راه shop، هادشي اللي عارف. هادي shop، هادي shop، هادي shop، هادي shop، هادي تيوقع لل shop. لا، هذه ما shop ش هذه. ما المهم هذه shop، هذه shop ياك. صفران الدراري shop، اللي ماشي صفر الدراري ماشي shop. المهم كملوا، عندنا الكاسكروطات دايرين هذه. المهم حوايج فيه عامرين تبارك الله. كوسين غوتشي، سروال كحل، شارات زرق كحل، موف. هذه ديال سميتو العافية shop، هذا shop صندالة سبرديلة. compte الدراري ما تنساوش تهبطوا ال comment وتقولوا شنو علي ولا لا. المهم عندنا ال sac هذا، هذه تاو banner، عندنا الكميمات مش شي حاجة. هذه نادية بحال نوريكم، هذه تاو ناقص، ناقص بالنسبة لي أنا، هذا ناقص بالنسبة لي أنا. شوف دوز كلشي. المهم هادشي الدراري غادي نديرو به شطاحي. عندنا هادي shop، هادي shop فين شطاحة ما غاديروش. ايوا صافي. نشوفو الدار، دار الدراري فيها غير هاديك الكراية، لكن ان شاء الله باذن الله ناخدو الدار هادي نوريها لكم. هنايا هاي راه كنجمع عليها فلوس. فين هي لا شو انا مشيت. المهم الدراري ندخلو نوريوها لكم. كان قلت لهم داخل مع شي كان نجمع هادو سميتو هاد اللعيبات اللي سميتو اش كيقولوا لهم كاع التهبيل. الدراري رحت شحال بقيت كنلعب في الكسيت مشات عليه بريش. شكون يطفى. المهم غير الدراري غنسبقو غدا الدار، غنسبقو غدا الدار، غدا ناخدو الدار ان شاء الله. من موراها غنجمعو فلوس ناخدو طوموبيل R6، يا لامبو ان شاء الله. لامبو ناخدو اللامبو R6، هاي اللامبو، هادي بورش نادي. يا ناخدو هادي يا ناخدو R6. ولكن عاوتاني اللامبو غالي يا خويا، غناخدو R6 ان شاء الله. خلينا R6 راه ناخدو هاد البي ام، هادي وحدة فيها جوج، هاد البي ام هادي. المهم الدراري غدا الدراري غنسبق الدار ومن مورا هاداكشي. الدراري هادو الدراري ما كنعرفهمش راه ما قابلهمش، فهمتي؟ حنا نحيدوهم باش ميبقاوش يغالطونا معاهم. شو شحال شي الدراري راه كل واحد يقول لي سميرة، بغيت نهبط نقلب عليهم قبل. المهم الدراري شنو نسيت اخر، نخرج الدراري نضربو ظهرة في المدينة. الدراري نجيو نوريكم الدار، هاي اللي بغينا ناخد. هاي الدراري الدار، ندخلو على الدار شتي شي واحد نديرو له اشعار. دار الدراري راه فيه واحد ال compte اخر ولكن نوريها لكم في ال compte هذا. المهم الدار الدراري كتجي بحال هكا، نوريكم الكراج. دار على قد الحال، من مورا ناخدو ديال 1500 إلا سميتو كيجي فيها الدراري تبارك الله. خونا راه مكحلة مرسيدسات سبيكسات سيكسات. المهم الدراري ان شاء الله الدراري يكون الطوموبيلات ديالنا فين هنا، وحده من ورا وحده بحال هكا. الدراري ندوز تحت هنا. ايه المهم كتجي بحال هكا الكراج فيها جبيبه من هنايا. يبدا يبدا. غنجبدو المانعة. اسمع لي الصوت، اسمع. البرابوس. المهم الدراري وريتكم الدار، دابا نمشيو شي بلاصة فعلا كيتجمع شي قطفة شعبان. المهم الدراري الى عجبكم الفيديو الدراري ما تنساوش like و comment و subscribe، بارطاجيو الفيديو مع عشرينكم. المهم الدراري وما تنساوش الدراري تدخلوا chaîne واتساب تلقاو لتحت، راه الدراري راه ضروري خاصنا الدراري ندوزو ل chaîne واتساب. المهم الدراري اللي تفرج الدراري دير ديك abonner، راه ضروري خاصنا نوصل 100 لا 100 الدراري شحال من سيمانه الدراري. المهم الدراري انا نوصل 100 abonner. المهم الدراري ولا عجبكم ال compte قولوا لي راه ناري، ولا ما عجبكمش قولوا لي الدراري باش نرجعوا المولاه ونعطي زمرة نعطي compte وما عندي ما ندير به. ولا عجبكم الدراري قولوا لي راه. المهم الدراري ما تنسوش تنشوفوا شي افكار، وما تنسوش توزوا الفيديو الاول راه حاط لكم فيه كلشي كيفاش تجمعوا فلوس وداكشي. المهم الدراري عجبكم هاد ال compte قولوا لي، ولا عجبكم قندير لكم استعراض الحسابات وداكشي قولوا لي الدراري، ومرحبا. المهم ان شاء الله تلقاو فيديو جديد.